السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنتعرف على طبيعة شاطئ النخيل وإيه أسباب حالات الغرق اللي بتحصل فيه. أولا كده، أول ما ننزل البحر هيقابلنا عمق 1 متر، وده العمق الأمان واللي بيبقى موجود فيه عدد كبير من الناس. بعد كده نوصل لعمق 2 متر وميبقاش لينا فيه طول، فبيحصل فيه بعض حالات الغرق. بعد كده بنوصل لمنطقة 40 سنتي، وبعض الناس بتنخدع بالمنطقة ديت، وبتبقى المية لحد ركبتك، فالناس بتوصل لهناك وبعد كده وتكمل لطول عشان توصل لمنطقة ال2 متر، ودي المنطقة الخطر وبيحصل فيها بعض حالات الغرق. بعد كده هيقابلنا 7 حواجز. 7 حواجز وفي بينهم فواصل لدخول المية وخروجها عشان ما يحصلش تعفن المية اللي هنا. بعض الشباب بيروح هناك وبيعوم لبعض الصخور. وهناك يا جماعة بقى المشكلة، مشكلة الدوامات الموجودة هناك نتيجة لدخول المية وخروجها، فدي المنطقة اللي بيحصل فيها حالات غرق كتير. فنخلي بالنا يا جماعة، احنا بنروح البحر عشان نستمتع بالبحر مش عشان نضحي بحياتنا. منطقة ال1 متر منطقة أمان لينا. فياريت يا جماعة نخلي بالنا من نفسنا. يا رب نكون استمتعنا بالفيديو النهاردة واستفدنا منه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.